يسعد لي اوقاتكم جميعا واهلا وسهلا فيكم بقناتنا. بطبختنا هيك رح نعمل اليوم مع بعض شراب النعناع المركز، شراب صيفي منعش ومهدئ للاعصاب. لشراب النعناع المركز بحتاج ل5 جرس من النعناع. طبعا انا النعناع نقيته وشلت الورق اللي ما بيسوى منه، وكمان شلت جذر النعناع ونقعته بمي وملح لحتى يتعقم، وغسلته منيح وحطيته على المصفاية لحتى تصفي المي منه. وهلا بدي افرم النعناع بعروقه، لانه النعناع اللي موجود عندي عرقه اخضر وطري. اذا لقيتوا النعناع موجود عندكم عرقه يابس بامكانكم تقطفوا الورق وتفرموه. وهلا بعد ما خلصت تقطيع النعناع بدي اعمل القطر. بحتاج ل3 كاسات سكر، كاسة ونص مي، بحطهم على الغاز وبنغص الغاز تحتهم وبحركهم شوي لحتى يذوب السكر منيح مشان ما يلزق سكر بكعب الطنجرة، وبتركهم لحتى يغلوا. وانتو بامكانكم تجهزوا القطر اذا حبيتوا لبين ما تخلصوا تقطيع النعناع. وهلا بعد ما غلى القطر بدي احط النعناع، ولا تخافوا اذا كان اثار النعناع كله مي، لانه ما بيأثر، بس ينحط بالقطر ويغلي بتروح كل المي عنه. بقلبهم شوي على القطر وبعدين بحط الغطا وبتركه ليغلوا مدة ربع ساعة. وهلا صار لهم ربع ساعة عم بيغلوا. شوفوا ما شاء الله وميتهم صارت كيف ما احلاها، وريحة النعناع بتجنن، كتير كتير طيبة ريحة النعناع ما شاء الله. هلا بطفي الغاز وبغطي الطنجرة وبتركها لحتى تبرد على الاخر. وهلا بعد ما برد النعناع بدي صفي. تركته من اول يوم لتاني يوم لحتى يبرد. بدي صفيه بشاشية بيضة. مشان ما يضل فيه شوائب ابدا. بدي اعصر النعناع لحتى ينزل كل شي فيه مي. هلا خلصت عصره، وهذا التفل اللي طلع بدي كبه، مالي شغل فيه. هاي كمية المي اللي طلعت عندي، شايفين لونه وشايفين حتى تقله كيف صار. هاي بعد ما بردت. هلا بدي احطهم على الغاز. حطيت على الغاز بدي استنى لحتى تطلع الرغوة على وجهها وشيلها. هلا بدي اشيل الرغوة اللي طلعت على الوجه. بعد ما خلصت شيل الرغوة بدي احط له نص معلقة ملح الليمون، وفيكم تحطوا بدل ملح الليمون ليمون اذا متوفر عندكم. بتركهم يغلوا لدقيقتين وبعدين بطفي الغاز. وهلا بدي احطهم بالزبدية مشان يبردوا شوي.
بدي لكم ملاحظة انه انا بعد ما حطيت ملح الليمون وطفيت الغاز طلع كمان رجع شوية رغوة، كمان رجعت شلتها. وبحط لهم صبغة خضراء. هلا الصبغة اللي عندي هي صبغة سائلة، بامكانكم تحطوا صبغة بودرة. بحط نقطتين. حاولوا ما تكتروا لانه هاي الصبغة اذا كترتوا منها بصير تعطي على لون اسود. بضل حط لاخذ اللون اللي انا بدي اياه. لقيته فاتح اللون بدي ارجع زيت لون بعد نقطة. بضل حط صبغة لاخذ اللون اللي انا بدي اياه. شايفين ما شاء الله اللون اللي صار عندي؟ ضليت ضيف الصبغة لحتى حصلت على اللون اللي انا بدي اياه. طبعا الصبغة اللي انا عم بستخدمها هي صبغة صحية، ملون غذائي صحي بجيبه من عند العطار. استنيت الشراب لحتى برد وبدي اعبيه بالقنينة. لازم تكون القنينة نظيفة منيح ومنشفة منيح من المي على الاخر، يعني يفضل ان نحطها بالشمس لحتى تنشف. شايفين لون ما شاء الله ما اجمله؟ بدي احط شوية شراب النعناع المركز. وبحط سفن. ونضيف لهم ليمون حامض. وبحط على الوجه كمان شراب النعناع المركز. وبزينها بشرحات الليمون. شي منعش وروعة ورائع. هيك بيكون شراب النعناع المركز صار جاهز معنا، وصحتين وعافية. أصدقائي لا تنسوا تدعمونا باللايك، تشتركوا بالقناة، وتفعلوا زر الجرس، وتكتبوا لي بالتعليقات شو رأيكم. وإلى اللقاء بحلقة جديدة وأكلة جديدة، وشكرا لمتابعتكم.